السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. جبت لكم هاد الفراشة، شي حاجة انيقه انيقه بزاف للافراح والمناسبات. توب كريب طايح، شي حاجة اللي زوينة كيف ما كتشوفوا في الصوره، مزوقين. والتوب ديال الكريب شي حاجة اللي زوينة زوينه، qualité زوينه. فيما يخص راه فيها اللوينات، القياس فيها قياس standard. اللي عجبو هذا الموديل يتواصل معايا، مرحبا والف مرحبا. والتوصيل راه لانحاء المغرب. وإلا عجبكم هذا la vidéo وإلا عجبكم هذا الموديل، ما تبخلوش عليا بال like والاشتراك وتفعيل الجرس باش دائما نبقى نتواصل معكم بالجديد. كل ما شجعتوني كل ما كنتحمس كل نهار نحط لكم الجديد. وكنشكركم بزاف ونهاركم مبروك، ونخليكم مع بقية الفيديو، مع بقية الموديلات. الى فيديو جديد ان شاء الله يا ربي.